السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا في احسن حال ان شاء الله. النهارده الفيديو بتاعنا هيكون فيديو لسيده كده تركيه ابدعت في فن تغيير عفش بيتها، وكمان ابدعت في المطبخ بتاعها. هتشوفوا ابداعات بجد ان شاء الله هتعجبكم، وتغييرات هي اللي هتعملها، وكل ده معاكم في قلب الفيديو ان شاء الله. بس طبعا حابه اقول لكم، لو انتوا اول مره بتشوفوا القناه عندي، يا ريت تنوروا عيلتي الكبيره وتشتركوا في القناه. تحت الفيديو هتلاقوا كلمة اشتراك، دوسي عليها، وبعد ما تدوسي عليها فعلي زرار الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد مني. وفضلا منكم حطوا اللايك للفيديو تشجيعا منكم ليا، علشان كمان استمر معاكم في فيديوهات اكتر اللي بتفرحكم. طبعا مش هنسى كمان كومنتاتكم الجميلة الحلوة اللي زيكم، وكمان لايكاتكم الجميلة اللي زيكم. اول حاجة كده زي ما انتوا شفتوا، هي هنا السيدة بتاعتنا هتبتدي كده بالمطبخ بتاعها. المطبخ بتاعها زي ما انتوا شايفين ده كده زي نظام خشبة، او زي نظام حاجة كده هتعملها زي الرخامة. لو انتوا ملاحظين ده كده مكنة تقطيع بتقطع بيها الخشب وكده. هنا كده زي ما انتوا شايفين الخشبة دي على شكل رخامة. هي حبت ان هي تغير من شكل المطبخ بتاعها شوية، وطبعا عملت كل ده بالمقاسات. قاست طبعا التقفيل بتاعها كله، وبعد كده ابتدت بقى ان هي تقطع الخشب بتاعها او لوح الخشب اللي بيبقى على شكل رخام. طبعا هي هنا كده زي ما انتم شايفين هي هتحط على السيراميك. طبعا المادة اللي هي لزقت بيه ده سيليكون. منين بشتري السيليكون؟ برضو بيبقى موجود عند اللوح اللي هو عند الناس اللي بيبيعوا اللوح اللي هو ده اسمه لوح فايبر. اللي هي بتحطه ده اسمه لوح فايبر. فبيبقوا موجود عند الناس اللي بتبيعهم. طب ده انا الاقيه فين؟ موجود في الاسواق اللي هي بتبيع، عارفين انتوا الاخشاب والحاجات اللي هي بتتحط فوق الخشب زي الرخام والحاجات دي. ده بتبقى درجة من درجاتهم كده، وهتتلاقوها متوفرة. طبعا هنا زي ما انتوا شفتوا هي لزقت كله على السيراميك كله، وطبعا هي كانت مختارة الشكل بتاعه رخامي مدي فيه الابيض وكمان اللون الاسود. وطبعا هنا زي ما انتوا شايفين طبعا بتلزق المادة اللي طبعا اللي تخليه ما يقعش خالص من على السيراميك بتاعها. وطبعا زي ما انتوا شفتوا هي عملت الفيصل ده باللزق، طبعا علشان تفصل ما بين الرخامة دي والرخامة دي، علشان ما يبقاش في حاجات شكلها مش حلو. فطبعا زي ما انتوا شايفين لازم من الاول ان هي تلزق لزق كده، وبعد كده تبتدي عادي جدا تكمل بقية اللزق بتاعها. هنا بقى كمان كانت بتحدد شكل المطبخ بتاعها. زي ما انتوا شفتوا ده ستيكر كده هتحطه بقى على الفواصل اللي هي عملتها، على كل اللي هي لزقته بالشكل ده كده، علشان طبعا تداري اي دفهات فيها، يعني اي حاجة ملهاش لازمة او هتخلي شكل المطبخ بتاعها مش حلو. فزي ما انتوا شايفين بتبتدي كده تقطع عليه وتحطه. هنا كمان ده الستيكر، عارفين الستيكر اللي هو بيلزق عادي جدا على الرخام. بتقول ان انا حبيت برضو اغير من شكل المطبخ من فوق التقفيل، وكمان اعمله باللون الذهبي. فبتقول جابت الستيكر اللي هو باللون الذهبي كده، وبعد كده حطيته على التقفيلة، وهتبتدي بقى تلزقه حتة بحتة كده، بحيث ان هي ما تعملش فيه اي فراغات، ولو فيه اي زيادة زي ما انتوا شايفين كده بتشيلها. طبعا هي السيدة بتاعتنا النهاردة بجد تستاهل أحلى لايك مننا، لأن بجد احنا كلنا بنستفاد من بعض وبناخد أفكار من بعض. خصوصا بقى احنا كمان إن شاء الله إن شاء الله احنا داخلين على رمضان، اللهم بلغنا رمضان. فطبعا بنحب تغييرات وتجديدات شوية في المطبخ. بجد عايزة أقول لكم اللون الذهبي مع اللون الأبيض بجد فرق خالص خالص. هنا كانت بتوريكم بقى هتحط الشوك والمعالق بتاعتها. طبعا هي باللون الذهبي برضو، وكمان ده منظم بتاع ادراج زي ما انتوا شايفين كده، بجد شكله حلو برضو، ومنظم لها الشوك والمعالق والسكاكين بتاعه التقديم والحاجات دي. هي طبعا هي هنا كانت بتوريكوا كده هي عملت ايه يعني في الدرج. هنا بقى كمان بعد ما خلصت المطبخ بتاعها من الستيكر كده زي ما انتوا شايفين، طبعا جابت الشريط اللي هو الليد زي ما انتوا شايفين، دككته كده ما بين المطبخ والحيطة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. وبعد كده طبعا هتوصل فيه الكهرباء بتاعته، بحيث ان يكون شريط الليد اهو
يكون شريط الليد بتاعها شغال وشكله حلو ومداري. لو تلاحظوا هي مدارياه من الجنب كده، يعني بجد شكله حلو جدا، وفي نفس الوقت ما عملش شكل مش حلو. اهو هي كده شغالة شريط الليد اهو، هي عاملاه باللون الابيض. فهي بتقول عشان يبقى حلو. هنا كده بقى زي ما انتوا شايفين، هنا جابت ايه، هنا جابت طبق عادي او فازة عادية، حطت فيها شوية من المية، وبعد كده جابت اللزق، وبعد كده حطت الزهور بتاعتها او الورد بتاعها، طبعا علشان خاطر الورد بتاعها او الزهور بتاعتها ما تموتش. فحطت المية وبعد كده قسمته علشان يبقى شكله حلو، عامل زي البوكيه الورد العادي كده، وفي نفس الوقت يكون شكله حلو. برضو الفكرة اللي هي بتاعت اللزق دي فكرة حلوة جدا جدا، كلنا برضو نستفاد منها، ولو حتى بفكرة بسيطة أو بمعلومة بسيطة. ده شكلها اهو. هتحطها بقى فين في المطبخ، وهتوريكم برضو ديكوراتها اللي هي هتحطها. هنا بقى هتبتدي تفرش المطبخ معاكم. طبعا هي عملت ركن كده، هتحط فيه بقى صينية، وتحط الفازة بتاعتها الجميلة اللي بالورد الجميل دوت، وكمان بقية الحاجة بتاعت المطبخ. ده طبعا المارشميلو، هي برضو عاملاه في حافظ لوحده كده، برضو على الصينية، بيدي يعني لو تلاحظوا هي كسرت اللون شوية. وهنا طبعا جابت طقم المعالق، وطبعا البلانشة، وبتاعة المناديل، كل حاجة. يعني هي هتوريكم كل حاجة هي بتعملها، علشان كلنا طبعا برضو لو في عندنا اي افكار وعايزين نعملها قبل رمضان بحاجات بسيطة جدا، هي يعني ابدعت وفكرت في قلب المطبخ بتاعها بجد. يعني فرق معاها وغيرت وجددت من المطبخ بأقل فعلا التكاليف، من غير ما تكلف نفسها، ومن غير ما تقول مثلا لأي حد يجي يعمل لها حاجة. وطبعا لو حد اجى عمل لها يعني اي حاجة هي عايزاها، طبعا دي بتكلف. فعشان كان جالي كومنتات ازاي بأقل التكاليف على الفيديوهات مثلا اللي فاتت برضو، بأقل التكاليف ازاي وهي جايبة وعاملة وكده. ما هو انت لو جبتي وعملتي وجبتي صنايعي يشتغل كمان، تقريبا الصنايعي دوت هياخد فلوس تانية، وطبعا فلوسه بتبقى شوية بزيادة. فده يعني انت كل اللي انت جبتيه المونة بتاعتك بس، او الادوات بتاعتك اللي جبتيها واشتغلتي انت بايدك. طبعا هي كانت عامله لكم كده جولة في المطبخ علشان تشوفوا شكل المطبخ بتاعها، طبعا بعد ما هي خلصته بقى عامل ازاي. طبعا احنا اتفرجنا على شكله الاول كان عامل ازاي، ودلوقتي بقى عامل ازاي. طبعا هي تستاهل مننا بقى احلى لايك، علشان ان شاء الله يعني تستاهل كل حاجة حلوة مننا. هنا كمان كانت بتوريكم دي المكنسة اللي هي البخارية، بقى عايزة اقول لكم تحفة، بتشد الوبرة وبتشد كل حاجة. فهي بتوريكم هي بتستخدمها ازاي، وفي نفس الوقت فيها كمان معطر. هنا كده بتوريكم طبعا هي حطت فيها مية، وبعد كده بقى ايه بتكنس بيها. وفي أداة تانية كمان تنظف الكوشن وتنظف كل حاجة على السرير. ده شكلها اهو، بتوريكوا يعني لو المكان عامل ازاي. ولو عايزة تنضفي بيها السرير تقدري انك انت تنضفي بيها السرير برضو، بس طبعا بالأداة التانية. اخدت بالكوا كمان من الأداة اللي بتلمع الطبلوهات، بجد شكلها حلو جدا. هي هنا بقى هتوريكوا دلوقتي بعد ما خلصت من جوه بتبقى عاملة ازاي. زي ما انتوا شايفين، شوفوا بقى المية لمت حاجات كتيرة جدا ما كانتش باينة لو تلاحظوا في الأول. هي هنا كانت بتوريكوا الانتريه بتاعها وشكل الانتريه بتاعها طبعا، وهي منظماه ومرتباه بيكون شكله عامل ازاي. طبعا هو لونه ابيض خالص، وكسراه كده بالخداديات الحمراء، وكمان الخداديات الاوف وايت، علشان يبقى اخد كده من شكل الانتريه، بجد شكله حلو جدا. هنا بقى كمان كانت بتوريكوا ديكور تقدروا تعملوه في بيتكم كمان. هي تعمل الديكور على شكل لاف كده، طبعا دوت عارفين اللي هو الفل. هي جابت الفل طبعا وقطعته كده، رسمت كلمة لاف، وبعد كده قطعته زي ما انتوا شايفين. وبعد كده جابت اللي هو الاسترس وحطيته عليه.
طبعا الاسترست اللي هي حاطاه عليه دوت تشتريه عادي جدا برضو من الناس اللي هي بتبيع الزراير والحاجات دي، بيبقى موجود عندها الاسترسات دي. فهي بتوريكم هنا جابت برضو حتة خشبة او ابلكاشة، حطت عليها مرايات، ولو تلاحظوا هنا لاف عملت كده عليها برونز، وبعد كده بالشمع وثبتتها عليها. بجد بقى شكلها تحفة تحفة تحفة. لو ما عندكوش الفل ده ممكن تعملوها بالخشب عادي جدا. بتودوا الخشب بتقطعيه على كلمة لاف او اي شكل يعني مش مهم لاف، وبعد كده بتعملي اللي هي عملته. هنا برضو زي نظام منظم هي هتحط فيه اللي هو الاكس او. انا حبيت اجيبه لكم علشان تستفادوا منه. ممكن ما يكونش تعمليه اكس او ولا حاجة، ده برضو منظم ممكن تخليه نجار يقسمهولك بنفس التقسيمة دي، وترشيه باللون السيلفر او باللون الفضي. ازازة بتتشرى وترشيه، وبعد كده بتجيبي كمان الاسترس اللي بيتلزق ده زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بتبتدي انك انت ترصصيه وتعمليه منظم ليكي. تحطي فيه بقى حلقان، تحطي فيه خواتم، تحطي فيه سلاسل، اي حاجة زي ما انتوا شايفين. هي عاملاه اكس او يعني كشكل ديكوري، ولكن انت ممكن تستغليه في اي حاجة تانية انت عايزاها. لحد هنا من حبايب قلبي من الفيديو يكون الفيديو بتاعي خلص. اشوفكم الفيديو الجاي ومع السلامة.